الشرعيه راه غير محنه، ولكن راه كيقصى باش كيقول نمنع هاد الزريبه ديال الغنم. هذاك الشيء باش كيكون قاسي على الاسره ديالو. اما الا جاي يطلق راه انتم كتشوفوا الحال كيفاش داير هاد الشيء دابا اللي كتشوفوه على عينيكم من راه المنكر نيشان. هنا راجل، هنا راجل، هنا راجل، وثالثه حتى هو راجل. هنا علاش راجل تيكون قلبك قاصح باش الا وصلتي مع الفراق ما توليش داير بحال زبيده، كتكون راجل صافي. اخوان السلام عليكم. متى ولماذا يتزوج الرجال؟ فوقاش وعلاش الراجل كيفكر انه يتزوج؟ هاد الحلقه حاول تتبعها حتى للاخر باش ما تمشيش مدفق يزعموك تكون انت عايش في بيت مع داركم ويبقاو ينفخوا لك راسك تصدق متزوج مدبر عليها. تبع هاد الحلقه حتى للاخر باش تفهم علاش والوقيته اللي الراجل كيتزوج. ما كنتيش موجود بلاش. المهم تبع الحلقه وغادي تفهم الاسباب والوقيته اللي خاصك تتزوج، وغنعطيك حتى العمر ديال المراه اللي غتوالمك وكيفاش تحسبوا. وحتى اذا كنتي مستقل ماليا وساكن مع داركم غادي نعطيك حتى النوعيه اللي غادا تقدر انها تعيش مع الاسره ديالك، مع الوالده ديالك، مع حتى الاخوان ديالك الا كانوا غيكون عندها السكن اللي غادي تقيم فيه يكون مستقل عليهم. المهم تبع وغادي نفهمك كلشي. اولا نبدا لك الوقت اللي كيفكر فيه الرجل انه يتزوج، يشوف بنت الناس يدير الوليدات حتى هو ويأسس المستقبل الاسري ديالو. بداية هي فاش الراجل كيحس براسو انه مستقل ماليا، بانه قادر يوفر لراسو سكن مستقل على الاسره ديالو، وبانه قادر يغطي المصاريف ديالو الشهريه. لان الحياه راه مكلفه، راه ماشي الحياه يبقى يشوف الانسان ياخذ الامور ببساطه ولا راه شريت مضغ كريت بات. راه المسائل راه معروفه باش ما نكونوش نضحكوا على بعضياتنا. والزواج بصفه خاصه راه مسؤوليه كبيره. راه كاينين شي رجال راه كياخذوه بواحد سوء التقدير. راه حتى ديك بنت الناس راه غتجيبها، راه كاين واحد الظروف معينه اللي خاصك توفرهم ليها باش تكون انك ما ظالمهاش، ماشي تجيبها تظلمها وفي الاخير تبقى تقول ما صبراتش. راه كاين شي ظروف اللي فعلا ما تقدرش تصبر عليهم بنت الناس. المهم تبع الحلقه وغادي نفهمك. كيف قلت لك كاين واحد الفتره كيكون راجل مستقل ماليا، انه كيف قلت لك قادر انه يكري يصرف على راسو. واحد الوقيته كيترفه ماديا، يعني كيولي يحس براسو انه قادر انه يكون اسره، يجيب بنت الناس يصرف عليها يوكلها يكسيها يسكنها، انه قادر يأسس اسره. تما فين خاصو يفكر انه يتزوج. اما انت ما موفر لا على خدمه، الماديات عندك معسره، عايش غير مع داركم، اما تزوج حبس غتعدى على ديك بنت الناس. كنتي كيف قلت لكم في الاول كنتي خدام مستقل ماديا وقادر انك توفر كيف قلت سكن مع العائله مع الاسره ديالك، مع الوالده ديالك الوالد الخوت، قادر توفر سكن مستقل لك بنت الناس وانك ما تخليهاش تحتاج شي حاجه. انا ماشي نقولك تخليها تخرج الماكياج داكشي ديال الخوال الخاوي، انا تنهضر لك على داكشي اللي معقول والعرف. تاكل ما يخصها خير، تلبس ما يخصها خير، وتسكن. المسائل اللي تكون لازمه لبيت الزوجيه تكون موفرهم ليها، مسائل راه عاديه. وبالنسبه للرجال اللي كتوفر فيهم هاد الصفه اللي قلت، الزوجه اللي تخدم لك هي الزوجه اللي تربات في مناخ اسري، كيف قلت في الحلقه السابقه، اللي تربات وسط الجده والعمه والام، يعني كبرات وسط الاسره، فيها جده وفيها هي اللي غتقدر لك امك وغتعامل لك حتى مع خواتاتك. ولكن انت خص امك وخواتاتك يكونوا حتى هما مزيانين. راه كاينين شي اموات وشي خواتات سلعفانات. ونجيو لاسباب الراجل علاش كيتزوج. اسباب الراجل علاش كيتزوج فطريه بامتياز. كيوصل لواحد العمر في الحياه ديالو الراجل مسؤول بالفطره.
الراجل سبحان الله، الله كرمو بالقوامه. راه في الصغر ديالو الاخ الكبير ديما كتلقاه على خوتو، كتلقاه قوام عليهم ومسؤول عليهم. عندك طيح مالك انت دير هكا، مالك وسختي حالتك. حتى كاع في المراهقه ديالك خوك الكبير تيبقى يرد معاك البال، يشوفك غير ضعافيتي ولادي العيان كما وليتي كتكمي كما هادي، تيبقى المهم تيفرض عليك ديك المسؤوليه ديالو. الرجل قوام ومسؤول بالفطره، الله سبحانه وتعالى اللي كارمو بها. تيوصل لواحد العمر تيولي هو ديك الفطره ديالو كتنوض فيه، كيولي خاصو مرأة ووليدات يقوم عليهم، يتسأل عليهم، يولي يفرض عليهم ديك المسؤوليه اللي فاطرها عليه الله، انه يصرف عليهم، يرد معاهم البال، يفرح ليهم، يحزن ليهم. هذا راه هو الراجل. راه كاين شي عيالات راه غالطين في الرجال. الرجل واخا ما كيبينش ديك المحنه ديالو، ولكن كيقدر يبينها حتى في القساوه. هي راه غير محنه، ولكن راه كيقصى باش كيقول نمنع هاد الزريبه ديال الغنم. هذاك الشيء باش كيكون قاسي على الاسره ديالو. اما الا جاي يطلق راه انتم كتشوفوا الحال كيفاش داير. هاد الشيء دابا اللي كتشوفوه على عينيكم من راه المنكرنيشان، راه هو ان الرجال تلقلع. وغندير لكم حلقه علاش هذه راه مدوخه عباد الله، علاش ولاو المنبطحين بزاف وبحال هادو اللي كيعايرونا حنا في التعاليق. راه حنا شنقولوا حنايا؟ حنا راه باغيين غير المراه تستر وتجمع راسها وتعطي قيمه لراسها. وكيف قلت لك اخي الكريم، السبب الرئيسي اللي كيؤدي بالرجل انه يفكر يتزوج هي الفطره ديالو، كيبغي يطبق المسؤوليه والقوامه اللي فطروا عليها الله سبحانه وتعالى. ولكن بعض المرات راه ما تيخصش يكون تهور، ما مساعدش ما تزوجش، ما ينفخوكش كيف قلت لكم في الاول. ماشي انت شاد بيت مع داركم ويلا نقاتل مع الوقت وينفخوك ويخليوك انك تمشي تجر شي بنت الناس تعدى عليها ولا تعدى على راسك انت بعدا. انت الاول اللي كتولي في مشاكل، اما هي راه كلمه جوج كتهز حوايجها ضرب بها. انت اللي غتبقى طالع هابط في المحاكم وانت اللي غتنتف. بحال هاد المسائل هادي تيخص ان الرجل يكون متكامل. هنا راجل، هنا راجل، هنا راجل، وثالثه حتى هو راجل. هنا علاش راجل تيكون قلبك قاصح باش الا وصلتي مع الفراق ما توليش داير بحال زبيده. كتكون راجل صافي قطع لها براتبرا. تحياتي للجميع واللي كيشوفنا اول مره يدعمنا بالجيم والاشتراك الدراري، الاشتراك.